يعني خبصتونا وغطيت سيارتي بالنضه، نضه كاملة غطيت سيارتي بيها حالوب. واليوم عاصفات، السيارة ما تمشي وتنقلب بيك عاصفة حالوب. وين هي؟ يلا وين الحالوب؟ وين العاصفة؟ يلا حالوب. اليوم السيارة احتمال تنقلب بيك بالعاصفه بالهوية وتنقلب بيك وحالوب. وانا يعني ذبيت نضه 20 بطانيه ذبيت على السيارة. يلا وينه؟ شلت البطاطين كلهن انا، وهاي اخير بطانتين هم راح اشيلهن. وين حالوب؟ كل شي بيد ربك عمي، كل شي بيد ربك. انا اقول لك هوا صدق هوا، نضه ذبيت حالوب راح تنقلب اليوم. بويا بويا لا تظلون، خلي واحد ينام اللي براسه وينام احسن له. حالوب حالوب وينه؟ خبلتونا بالانواع الجوية.